בעצם רשות מקומית אפשר לדרוש ממנה, לדרוש ממנה שתסדיר לכם מקום חדש עצירה ליד העם. ובזמנים שבהם מעלים ומורידים ילדים שיהיה איסור בין השעות האלה והאלה. אתם, זכותכם לדרוש את זה מהמועצה המקומית, כי חובתה על פי החוק הזה. מי שיודע, תקנה 70 ג' על פי החוק. פה, דיור וסיור צריכים להגיש את המועצה ולהסדיר את זה. זה באמת יש בעיה. לכן אני אומר, אתם כנהגים... הנה, הם שומעים, נדל, אתה שומע? ילכו למועצות ותגידו להם שישימו, ישאירו מקום חדש. כדאי אולי לדעת את זה. דיברנו על תקנה מסוימת שהיא חדשה יחסית עם שנה שעברה. שמחייבת את המועצה המקומית לפתור בה עם מצוקה מסוימת שנהגים נמצאים בה, מגיעים לבית ספר ואין מקום חניות. אין לה מקום לעמוד. ועל פי החוק הזה, תקנה 70 ג', אפשר חובה על מועצה מקומית לסדר מקום לאוטובוס אחד לפחות, מקום עצירה, שבשעות, בימים שבהם יש לימודים ותלמידים עולים ויורדים, שבאותם זמנים אנשים לא יעמדו שם. نائل دراوشي ضابط الأمان على الطرق في شركة سفريات الجليل. وظيفة ضابط الأمان في كل شركة سفريات المحافظة على صلاحية المركبة وأنها تكون بحالة آمنة وملائمة لنقل حسب نوعية النقل. على سبيل المثال شركة سفريات الجليل مركبات ووسائل نقل وحافلات الملائمة لنقل الطلاب بشكل عام وطلاب ذوي احتياجات خاصة بشكل خاص. يعني اليوم طبعا أنتم بتنظموا يوم دراسي خاص للسائقين والمساعدات لذوي الاحتياجات الخاصة. تحكي لنا عن هذا اليوم الدراسي، شو الاشي المرجو منه وشو الاشياء اللي رايحين يستفيدوا منها طبعا المشاركين. بداية الاشي اللي بميز هاي الدورة واليوم الدراسي اللي احنا بنقوم فيه عملية انه بيجمع بين السائقين الحافلات نفسهم والمرافقات اللي بيكونوا مرافقين لطلاب ذوي الاحتياجات الخاصة اللي بيعانوا من اعاقات معينة. احنا هون بنحاول عمليا نكساب هذول المرافقات، ولاول مره تقام دوره بشكل دليل بهذا النوع. التعليمات القانونيه من قبل دائره السير والتعليمات القانونيه من قبل وزاره المعارف بالنسبه لكيفيه التعامل مع هذول الطلاب، مشان نحاول على قدر الامكان نخفف من معاناتهم ووصولهم الى مدارسهم باقل معاناه ممكنه من خلال اكسابهم رؤيه جديده، سواء كان للسائقين من ناحيه السياقه وسواء كان المرافقات من ناحيه المعامل مع الطلاب. الرؤيه اللي تهدف نتسهل على قدر الامكان عمليه معاناه هذول الاولاد، ومن جهه ثانيه السائق على قدر الامكان انه يتصرف بحذر وامان ووصل هذول الاولاد كمان لمدارسهم بشكل امن. هذا الهدف الاساسي. خلينا نحكي لليوم الدراسي اللي بنحكي عنه اليوم. طبعا يعني بصير بعض الحالات من الحوادث الطرق، خاصه في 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 الصباح لما الاولاد بيحاولوا يطلعوا على الباصات او في وقت الظهيري بعد ما الاولاد يحلوا. يعني في بعض الامور اللي انتم بتعطوها للمرشدات او للمساعدات حتى يعني يتجنبوا هاي الحوادث الطرق. خلينا نحكي الرؤيه اللي انا حكيت عنها بالنسبه لسؤالك، هي الرؤيه اللي بتروح عمليا بالشعار التالي، انه على الطريق لا تقل اني صادق بل تصرف بحكمه. الحكمه اللي بنحكي عنها احنا هون انه خلينا نقول طلابنا وسائقينهم ومرافقينهم يطلعوا من بيوتهم سالمين ويرجعوا لبيوتهم سالمين. هاي الرؤيه اللي بنحكي عنها. الحكمه اللي بنقصد فيها من ناحيه عمليه انه السائق يكون حذر، المرافقه يكون عندها كمان افاق مفتوحه تتحمل الاولاد، وناخذ بعين الاعتبار انهم اولاد وشو المواصفات اللي خلينا نقول بتخص هذول الاولاد، وبناء على هاي الاشياء الخواص هاي نتعامل مع هذول الاولاد على قدر الامكان. شكرا جزيلا لك.